زمن اسود لعين، عرفت الدنيا تحدي، قطار على سكة ضياع لوين بيودي؟ حاولت كتير فيها انا شو كان بيودي، اقضيها بروح عم تضحك وعيشها بشكل ودي. حكمت نفسيتي بحزن، ما ضل في نفسية، حاسس كل الدنيا سجن، يعني الموت حرية. عن نفس الهم بارك فيا، عم خوض معارك انا ودعني الفرح، تارك ذكريات تهتيرية. فرجتني انه قلبي الطيب حيخليني اندم، قد ما في عملت خير من الخدر ما راح اسلم نفسي مرة لأي تغيير. خليني افهم انا عايش بالدنيا ولا عايش بنار جهنم. عم بحلم عم بحلم واحلامي عم تحترق، يلي بحبهم كانوا جنبي فجأة هلا عم نفترق. قلبي مل دور على حل، تفكيري شل وألم أصعب لحظاتي، ما حدا ضل اختفوا الكل. One Mic Entertainment. تحت الكذب مخفية، غريبة بكل أشكالها بكل ألوانها الرمادية. هيك الحياة عرفتها عبارة عن تمثيلية، فيها ظلم يلي مسيطر، فيها العدل ضحية. تحت الكذب مخفية، غريبة بكل أشكالها بكل ألوانها الرمادية. الحياة تمثيلية، فيها الظلم يلي مسيطر، فيها العدل ضحية. سنين مرت بسرعة، غلغلت دمعة لما تخيلت انه مجتمعين احلى الجمعة، وبكيت عماضي متأمل انه ينعاد، والامل هجر البلاد هلا كلهم صاروا بعاد. ماشي لحالي عم بتطلع يمين شمال، ما في شي بيهدي البال، حاسس كل شي عم يحتال، والكل لجأ للسفر ما عم بفهم القدر، كل اللحظات الحلوة عم تختفي بلمح البصر. شو مشتاق ارجع ولا يرفق بدربي، في ولا يهون جنبي، اطلعوا شم ريحة ربي. صاير قليل للاقي شخص اصيل، معقول نحنا وصلنا لهالمواصيل؟ مستحيل تغفل عين وحس حالي متقدم خطوة بمشي 10 برجع راضي بهالوضع المتأزم، ناطر شمس تنور سما غيمة عم بيعتم، على امل انه ريح السلام ترجع تنسم. تحت الكذب مخفية، غريبة بكل أشكالها بكل ألوانها الرمادية. هيك الحياة عرفتها عبارة عن تمثيلية، فيها الظلم يلي مسيطر، فيها العدل ضحية. تحت الكذب مخفية، غريبة بكل أشكالها بكل ألوانها الرمادية. الحياة تمثيلية، فيها الظلم يلي مسيطر، فيها العدل ضحية. مثل ليل طويل ما عم يشوف الصبح، مثل ملح عم يرش على الجرح، بالغلط كل شي مسير، نظام غابة ما بيتغير، أحلى ذكرى بعمري هب الهوا وطير، مستقبل فيه كنت عم بحلم. حرق لي قلبي عم شوف بعيون الناس حقد متخبي، وبعدين ولك آخ الزمن فينا شو سوا، وبعدين مع هالجرح يلي ما كان يداوى. أزمة غريبة عم بتقلي اطلع، بطلع فجأة بسمع أرضي عم بتقلي ارجع ارجع. أنا مالل من هي الأوضاع، قلبي محروق على الوطن اللي ضاع، ما عم بقدر لاقي حل، روح ولا ابقى، رح ترجع هديك الأيام يا ترى رح حس بدفقة. حتى ولو سافرت ما رح لاقي نتيجة، رح اشتاق للهوى للدوا لمية البيجة. تحت الكذب مخفية، غريبة بكل أشكالها بكل ألوانها الرمادية. هيك الحياة عرفتها عبارة عن تمثيلية، فيها الظلم يلي مسيطر، فيها العدل ضحية. تحت الكذب مخفية، غريبة بكل أشكالها بكل ألوانها الرمادية. الحياة تمثيلية، فيها الظلم يلي مسيطر، فيها العدل ضحية.